السلام عليكم الغزالات ديالي، مرحبا بكم معايا في قناتكم الوجديه ام وسيم، ومرحبا بكم معايا كذلك في فيديو جديد ووصفه جديده. بالنسبه لهاد الوقيته هادي كما كنعرفوا جميع انها بارد الجو، كنتعرضوا كاملين حنا وليداتنا كضربنا البرد، نتعرضوا للكحه السخانه، النيف ديالنا كيبقى كيسيل، كنتخنقوا. المهم كتجينا وجع ديال الراس، سخانه. كنتعرضوا لبزاف ديال هاد الحوايج هادو في هاد الوقت بالذات. اليوم ان شاء الله غادي نعطيكم واحد جوج ديال الوصفات غادي تهناو نهائيا نهائيا من هاد المشكل هذا، لا بالنسبه لكم ولا لوليداتكم. غادي تشوفوا النتيجه بعينيكم من الاستعمال الاول. وصفه طبيعيه تحضروها في البيت ديالكم اللي هي اروع من رائعه. اين فوا كديروا هاد الوصفه هادي راه كتهناو من شي حاجه ديال الرواح، الكحه، ضيق التنفس، داك سيلان ديال النيف. وصفه اللي هي زوينه بزاف بزاف، يعني حاولوا انكم تجربوا هاد الوصفه هذه لان غادي تعجبكم بزاف، بلا ما تبقاو غير تشوفوا ان راسكم مرضتم تمشيو تجريو للفارماسيان. كنقسم لكم بلا هاد الوصفه راها فعاله. شحال من وحده قلتها لها كتقول لي راه عييت اختي، عييت من الدويات، عييت من السيرويات، والو ما قضاو فيا حتى شي حاجه. راه فاش كنجي بالليل نعس كنتخنق، النيف ديالي ما كنقدرش نتنفس، والكحه الصدر ديالها داير بحال شي بندير كيبقى كيزدح. فاش كتجرب هاد الوصفه هذه كتقولي الله يرحم لك الوالدين. وهذا الشيء اللي بغيتكم ديروا حتى نتوما، انكم تجربوا هاد الوصفه هذه وتردوا عليا الخبر. البنات انايا كنبغي اي وحده جربت الوصفات ديالي تخلي لي كومونتير تقول لي كيفاش جاتها الوصفه. المهم البنات بلا ما نطول عليكم، المكونات اللي غادي نحتاجو في وصفتنا راه ماشي كتار. غادي نحتاجو فيهم الحامض وسكينجبير خضر كما كتشوفوا معايا. هذا البنات في وقت البرد راه ما خاصوش يخطاكم نهائيا، وماشي غير في البرد حتى في الايام العاديه، بصح في ايام البرد بالخصوص. وغادي نحتاجو لواحد خمسة ديال الحبات ديال القرنفل، من 5 حتى ل7 الحبات ديال القرنفل ولا عود النوار. غادي نجيبو شي كاسرونه. الطريقه راها سهله البنات، وكما قلت لكم راها وصفه طوب البنات، غادي تهنيكم من الرواح، من الكحه، داك ضيق التنفس غادي تهناو منه بمره. من بعد ما غادي ديروا هاد الوصفه هذه راه ما غاديش تمشيو نهائيا للفارماسيان. كنتمنى انكم تجربوا هاد الوصفه وتردوا عليا الخبار البنات. بغيت منكم غير دعيوه ديال الخير، وكنتمنى البنات منكم اللي مازال ما تابوناتش في القناه تابونا وتفعل زر الجرس باش هكذا توصل بكل جديد ديالنا. والناس اللي مشتركين ما تبخلوش عليا باللي لايك ديالكم ولي كومونتير ديالكم الزوينه اللي كيشجعوني بزاف بزاف. المهم هنايا حاولوا تحيدوا دوك العظومه اللي كيكونوا في الحامض ولا الليم باش ما يطلقوا لكمش هذيك المروره ديالهم. هنايا غادي ناخذ طريف على هذا القياس هذا ديال سكينجبير، وغادي نحيد له هذيك القشره اللي من الفوق، هذيك القشره حنا اصلا كنقولوا القشره ديك القشره اللي كتكون رقيقه وصافي ماشي بزاف. وغادي نغسلو، غادي نغسل هاد الطريف، وغادي نجيبو واحد الحكاكه ونحكو فيها هاد السكينجبير هذا. ممكن انكم غير تقطعوه، ولكن انايا بالنسبه ليا الوصفه اللي مجربه عندي بهذه الطريقه هذه تماما، راكم غادي تلقاو عليها نتيجه واستحسان اللي هو رائع رائع بزاف. صافي من بعد ما حكيت هذاك الطريف ديال السكينجبير ضفت عليهم هنايا كاس كبير ديال الماء، وغادي نديرهم فوق البوطه يغلاو كما كتشوفوا. غير يبداو يغلاو بحال هكا غادي نضيف عليهم واحد 5 ديال عويدات ديال القرنفل. قلت لكم ما بين من 5 حتى ل7. المهم انا هنا ما كثرش الماء، درت 5 ديال الحبات حتى يبدا يغلى عاد رميوهم. وبطبيعه الحال من بعد ما تغسلوهم صافي غير تطلع فيه الغليه وتطفيو عليه البوطه، وغادي نخليوه حتى يدفى ويطلق فيه هذاك القرنفل ويطلق داك السكينجبير مزيان مزيان وداك الحامض. ومن بعد ملي يدفى، يعني هذا المشروب هذا تشربوه هو دافي ماشي تشربوه بارد. غادي تجيبوا شي صفايه وتصفيوه. انا هنايا ما خليتوش يبرد بزاف، مهم غير باش نوري لكم الطريقه. وانتوما خليوه حتى يدفى ويطلق فيه هذاك الشيء كامل. صوبوه قبل ما تبغيو تنعسوا،
بالليل، صاوبوه من قبل وخليوه فوق البوطاجي، وملي تبغيو تشربوه دفيوه وعادوا شربوه، يكونوا طلقوا فيه ديك المكونات كاملين ديال الحامض وديال السكينجبير وديال القرنفل. صافي غادي تاخذوا هذا الطريف هذا طريفة الحامض ديروا فيه، مهم اختياري الا بغيتو. غادي تشربوا هذا الكويس هذا ملي تبغيو تنعسوا، غادي تخليوه هو اخر حاجه حتى تبغيو تدخلوا لبلاصتكم، وتجيبوا هذا الكويس هذا اللي يكون دافي وتشربوه، ومن بعد تغطاو مزيان البنات ونعسوا، لبسوا مزيان وتغطاو مزيان، ما تخليوش البرد يضربكم. والغد ليه غادي تشوفوا النتيجه بعينكم البنات، وادعيوا معايا، ما تنساوش دعواتكم ليا. الوصفه الثانيه اللي غادي نحضروا مع بعضياتنا حتى هي كلشي عندنا غير في الدار، ديال الكحه. هذاك اللي كتكون عنده الكحه كما نقولوا حنايا، الصدر ديالك كيبقى يوزوز، هاد الوصفه هذه رائعه رائعه بزاف، كتصفي الصدر وكتنقيه وكتحيد لكم هذيك بحال اللي كنقولوا ديك التنخيمه حاشاكم، اللي كتكون بحال الحرحره، حنا كنقولوا في هضرتنا كتكون عندكم بحال الحرحره في العنق ديالكم، كتحيدها لكم هاد الوصفه هذه. عفوا. المهم بعد ما نقيت اللفته وغسلتها وغادي نحكها بهذه الحكاكه الرقيقه، غادي نحك هذيك اللفته كامله. حتى هاد الوصفه هذه البنات اروع من رائعه، زوينه بزاف، ممكن انكم تعطيوها حتى لوليداتكم الصغار، يعني هكا فاش كتكون فيهم هذيك الكحه. وصفه زوينه بزاف بلا ما تبقاو غير تشوفوا هكذا راسكم مرضتوا ولا وليداتكم مرضوا تمشيو تجريو للفرماسيانات. راه هاد الدواء الطبيعي ما كاينش بحالو، ما كاينش ما احسن منه، من الاحسن ما تولفوش هذوك الدوايات. هانتوما كتشوفوا من بعد ما حكيت هذيك اللفته راه كتعطينا الخير والبركه. كنخليوها هكا، غادي نجيب نضيف عليها واحد المعلقه كبيره ديال سكر سنيده. هانتوما كتشوفوا معايا ضفت غادي ندير هاد المعلقه الاولى ونزيد معلقه واحده اخرى، حيت عندي هنا المعلقه غير صغيره، ونديروا معلقه كبيره على ديك اللفته اللي حكيتو، وغادي تخلطوها مزيان. وصفه طوب البنات، غير جربوا. انا كنقول لكم ما تيقوش هضرتي، انا كنقول لكم غير جربوا ومن بعد حكموا على الوصفه. انا غير اللي بغيت منكم اللي جربتها ترجعوا تخلي كومونتير وتقول الحقيقه، يعني داكشي اللي النتيجه اللي عطات لها تكتبها، ما تزيد ما تنقص. مهم غادي تاخذوا هاد اللفت هذا بعد ما تخلطوها مزيان مع ديك سنيده، وتغطيوها وتحتفظوا بها فوق البوطاجي، عاوتاني هي تديروها قبل ما تاخذوها، وخليوها غادي تطلق لكم الماء بزاف البنات. شحال ما جلست يعني ديك الكميه ديال اللفت كامله غادي تعطيها لكم الماء، وملي تطلق هذاك الماء مزيان غادي تشربوا هذاك المشروب ديال هذا اللي قلنا ديال الحامض وديال السكينجبير هو الاول. من بعد منه غادي تشربوا هذا الماء ديال هذا اللفت هذه، من تما كنعسوا وترحموا ليا الوالدين. غير جربوها البنات، جربوها ما تعكزوش، راها طوب البنات طوب والله، حتى زوينه بزاف وغادي تشافيكم ان شاء الله. وراها التجربه هي خير برهان. كنتمنى من الله ان وصفه اليوم تنال اعجابكم وتكونوا استفدتوا منها، واكيد انايا عارفه ومتاكده انكم غادي تكونوا استفدتوا منها، لان هاد الوقيته هذه كما قلت لكم كنعانيو فيها كاملين بهاد الرواح، هذا كلشي مروح وهذا الرواح كيعدي. واحد الحاجه اخرى البنات ديروها في الدار ديالكم، جيبوا كاليبتوس وغادي تغسلوه، ديروه في شي كاسرونه وديروا عليها الماء وخليوه يغلى في الدار، هذيك الريحه ديالو. المهم غادي تكونوا سادين الشراجم سادين كلشي، ديك الريحه ديالو كتبقى تدور في الدار وكتحيد لكم كاع داك الرواح داك الريح من الدار، يعني لان كنعرفوا جميع ان الرواح كيعادي كتحيد لكم هذاك الريح ودوك الروائح كامله الخانزين من الدار. وان شاء الله غادي تكونوا بخير وعلى خير. خليتكم على خير حتى الفيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله الرحمن الرحيم.